كل كائن حي موجود على الارض ربنا خلقه بيكون خالق له السلاح اللي بيستخدمه لتدفئة جسمه في اوقات البرد والبرد الشديد. بالنسبة للعصفور او بالنسبة للطيور بيكون سلاحها الاول للدفاع عن برد الشتاء او لحماية نفسها من برد الشتاء بقارص وتيارات الهواء المباشرة بيكون الريش. ده بيكون اعظم سلاح عند الطائر لمواجهة برد الشتاء. ولكن الطائر اللي عايش في البرية في حرية بيكون عنده فرصة للجوء داخل العش من مثلا الامطار او من تيارات الهواء او من الصقيع او من البرد. ولكن لو انت اسر العصفور ده وحبسه جوه هيتوجب عليك حمايته من البرد ومن تيارات الهواء، يبقى انت اللي لازم تحمي العصفور بتاعك من برد الشتاء ومن تيارات الهواء المباشره ومن الامطار الى اخره. اهلا بكم في فيديو جديد، اتمنى تكونوا بخير. في الفيديو ده هقول لك ازاي تحمي طيورك من برد الشتاء، خصوصا التغير المفاجئ اللي بيحصل في الجو ممكن يؤدي لا قدر الله لموت الطيور عندك. فهقول لك كل الطرق اللي نقدر نحمي بيها الطيور بتاعتنا من الشتاء ومن برد الشتاء. فخليني ما اطولش عليكم في المقدمه ويلا بينا نبدا الفيديو. وزي ما عرفنا في المقدمه ان في الفيديو ده هقول لك على كل الطرق الممكنه اللي نقدر نعملها علشان نحمي طيورنا من تيارات الهواء ومن الصقيع ومن البرد. اول حاجه هقول لك عليها هي الاعراض اللي لو انا شفتها اعرف ان الطير بتاعي مصاب بالبرد او هيبتدي يتعب او داخل على دور برد. طبعا الاعراض دي بتكون سهله جدا ان المربي يلاحظها حتى لو هو مبتدئ، لان هي ممكن بالنظر تقدر تعرف الموضوع. والاعراض هتكون كالاتي: اول عرض هو نفش الريش. تلاقي العصفور نافش ريشه، ده بيكون دليل ان العصفور دوت ابتدى يحس بالسقعه او داخل على دور برد، فبالتالي بينفش الريش بتاعه علشان يحاول يدفي الجسم بتاع العصفور. ودايما تلاحظ في الوقت دوت بتلاقي ديل العصفور بيهتز لاعلى واسفل، ده برضو دليل ان العصفور بتاعك داخل على دور برد. ودايما هتلاقي مصاحب الحاله ديت خمول للطائر، وتلاقي الطائر ما عندوش نشاط ودايما ثابت في مكان واحد وما بيتحركش او ما عندوش القدره ان هو يتحرك، دايما بتلاقيه ثابت في مكان واحد نافش ريشه. بتلاقي العصفور يعني انت لو شفته هتلاحظ ان عصفورك اتغير. وطبعا هتسمع صوت الطيور بتاعتك وهي بتعطس او هتشوف الطائر بيعطس، ده برضو دليل ان العصفور بتاعك داخل على دور. لو الدور تنفسي هتلاقي فيه صوت حشرجه وقت التنفس، يعني هو العصفور بيتنفس هتسمع صوت حشرجه في التنفس. وطبعا الفضلات بتاعه الطيور بيكون ليها عوامل مهمه جدا، اللي انت تلاحظ دايما الفضلات بتاعه طيرك هل لونها اتغير، اتصاب باسهال. كل الاعراض ديت بتحدد ان الطائر بتاعك مصاب ولا لا. كل الاعراض اللي انا بقول لك عليها ديت هتخليك تعرف اذا كان الطير بتاعك عيان ولا لا او داخل على دور برد ولا لا. طيب انا ليه بقول لك على الاعراض ديت قبل ما نبتدي الحلول بتاعتنا؟ الطير بيستجيب للعلاج وبيتحسن في اول يومين 3 من المرض بتاعه. يعني اول ما الاعراض دي تظهر على الطير بتاعك، لو انت لحقت تقدم له العلاج المناسب في الوقت المناسب، هيكون درجة استجابة الطير بتاعك للعلاج عالية جدا، ساعات بتوصل ل 90 و95% استجابة للعلاج، وبتلاقي الطير بتاعك خف بكل سهولة. ولكن كل ما الحالة بتسوء استجابته للعلاج بتكون أبطأ. فعشان كده ابتدينا بالأعراض علشان لو حاجة عندك ظاهرة تبتدي تلحق الطيور بتاعتك. طيب ايه الحلول بقى اللي انا اعملها علشان اتفادى كل اللي احنا قلناه ده؟ انا احصن الطيور بتاعتي، وطبعا ده كنا عاملين بيه فيديو انك بتجيب ليمون وتوم وبتنقعهم بطريقه معينه وتبتدي تقدمهم للطيور بتاعتك. فانا هسيب لك الرابط في الوصف، تقدر تخش الفيديو بتاع تحصين الطيور باستخدام الليمون. طبعا التوم في ناس كتير اختلفت عليه، في ناس بتقول ما نحطوش وناس بتقول لا نقدمه عادي مفيش مشكله. انا بقدمه بقالي سنين ومفيش اي مشكله منه، ولكن لو انت مش عايز تقدمه ما تقدموش خالص وتكتفي بيه الليمون مفيش مشكله. برضو نراعي اللي احنا ما ينفعش نكتر في الحاجه اللي بنقدمها. يعني انت مثلا هتقدم ليمون في ميه للمسقه بتاعت الطيور، مش بقى جايب نص كيلو ليمون وتقوم عصره وانت عندك كلهم جزء او جزئين، ساعتها انت بتموت طيورك بدل ما هتعالجهم هتموتهم. كل حاجه بيكون ليها اعتدال. طب اقدم قد ايه ليمون لجوز الطيور؟ تقدم ليمون على قد عين الطائر. احفظها كده بالمثل دوت، شوف عين الطائر بتاعك قد ايه، هو ده مقدار الليمون اللي انت هتحطه على لتر ميه. فكل المطلوب منك مثلا من 3 ل 5 نقط ليمون، يعني ممكن نص ليمونه
تعصرها على لتر ميه، وده هيكون كافي جدا. وطبعا الفيديو زي ما بقول لك في الوصف تقدر تخش تشوفه. تاني حاجه معانا هو اختيار مكان مناسب نحط فيه القفص، وده يفضل يكون من البدايه، يعني من اول ما انت هتبتدي تربي طيور او خلاص نويت تربي طيور، تنقي المكان او تختار المكان المناسب للطير اللي انت هتربي فيه الطيور. خلاص المكان ده هو المكان المناسب. العوامل اللي انا هنقي منها المكان ده او هختار منها المكان دوت بيكون كالاتي. اول حاجه بتشوف مكان ما بيتعرضش لتيارات هواء مباشره او ما بيتعرضش لامطار. هل معنى كده ان انا احطه في مكان مقفول؟ برضو ما ينفعش، لازم يكون مكان جيد التهويه، يكون بيشوف الشمس على الاقل مثلا ساعه في اليوم او نص ساعه في اليوم، حتى لو الشمس ما بتجيش بصوره مباشره على الطير بس بتخش غرفه التربيه. ضوء الشمس بيخش غرفه التربيه على الاقل نص ساعه في اليوم. فدي كانت نقطه مهمه جدا، اختيار مكان مناسب للتربيه. بالنسبه للناس اللي هي بتربي مثلا في جنينه او في بلكونه او في مكان مفتوح، معظم الناس دي بتلجأ لحاجه بتكون خطر جدا جدا، خصوصا اول ما تلاقي الجو ابتدى يقلب من حر لساقعه او امطار جت مفاجاه. يبتدي الشخص دوت عايز يفكر الطير في خطر، اعمل ايه؟ يقوم جايب قطعه قماش كبيره تقيله ويقوم مغطي القفص. لو انت غطيت القفص كله ومات، فهو لو تفادى النقطه دي وغطى القفص وساب جزء منه كده دفيت الطائر، وانت بالفعل هتكون دفيته، وتقوم جاي الصبح شايل الغطا دوت او بعد فتره شايل الغطا دوت. خلاص الجو اتظبط، يكون الطائر درجه حرارته ارتفعت والعصفور دفي، وانتم انت شايل الغطا دوت، يبقى انت كده اثرت على الطائر بتغيير الهواء المباشر، هيبتدي يعيا وهيتعب منك وممكن لا قدر الله يموت ويكون انت السبب. عشان كده بنقول ما ينفعش تغطي القفص ونشيل القفص، ما ينفعش الكلام ده. ما ينفعش ادخل القفص اللي انا بربي في بلكونه ادخله جوه في غرفه بتاعه المعيشه جوه، والعصفور يدفى ويبقى كويس، وابتدي الصبح اقوم واخده مطلعه مره واحده في البلكونه. برضو تغيير الجو المباشر دوت ناخد بالنا منه. طيب في الحاله اللي انا مربي في بلكونه ومش عايز اللي انا اغطي واشيل، اعمل ايه؟ طبعا بيكون في حل اللي انا الف القفص باسترتش شفاف، وطبعا دوت شرحناه قبل كده في فيديو، تقدر برضو تخش تشوفه، هسيب لك الرابط بتاعه في الوصف، ازاي تقدر تغلف القفص بتاعك باسترتش. وطبعا بيكون ليه ضوابط وقواعد، زي مثلا اللي انا بسيب واجهه القفص بدون استرتش بتكون حره لدخول الهواء عشان ما تكتمش العصفور، وبعمل فتحات من اعلى القفص اخرام كده علشان تساعد تغيير الهواء جوه القفص، ونفس الطائر ما يعملش بخار ميه جوه القفص ويخنق العصفور لا قدر الله ويموته. وبرده بسيب مكان لدرج القفص مفتوح. كل ده مشروح في الفيديو، تقدر تخش تشوفه، هسيب لك الرابط بتاعه في الوصف. حاجه برده مهمه جدا وهتفيدك جدا جدا ومش محتاجه مجهود، وللاسف بيغفل عنها مربيين كتير جدا، ان في اكلات سواء بذور او حبوب او خضروات او فواكه، في اكلات بتشعر الطائر بالدفء، في اكلات بترفع درجه حراره الطائر وبتخلي الطائر يحس بالدفء. فالاكلات دي بتكون مهمه جدا ومفيده جدا جدا، خصوصا في اوقات الشتاء او في اوقات البرد. زي برضو ما في اكلات هنتكلم عنها شويه كده بتحتوي على فيتامين سي، وطبعا كلنا عارفين فوائد فيتامين سي خصوصا في الشتاء وفي البرد، فهنتكلم عنها دلوقتي. خلينا دلوقتي في الاكلات اللي بقول لك عليها اللي هترفع درجه حراره الطائر وتخلي الطائر يحس بالدفء في الشتاء. الاكلات ديت زي ايه؟ اول حاجه الفلارس. طبعا كلنا بناكل طيورنا خلطه الحبوب المعتاده، سواء كانت فلارس، بلكم، دنيبه. في الشتاء بيفضل ان انت تزود نسبه الفلارس بتاعتك علشان بتخلي العصفور يشعر بالدفء. ممكن برضو استخدم السمسم، احط منه معلقه صغيره على الحبوب بتاعتي وابتدي اقلبها، وبعد كده ابقى اقدمها للطيور. السمسم من الحبوب اللي بتخلي الطائر يشعر بالدفء. برضو ممكن استخدم الجزر، سواء كان مبشور او لو انا هبشره واضيفه على خلطه زي خلطه البيض بالبقسماط. الجزر من الاكلات اللي بتخلي العصفور يشعر بالدفء. الفلفل سواء كان حار او عادي برضو بيخلي العصفور يشعر بالدفء. الزنجبيل ممكن استخدمه بودره، رشه خفيفه على
الحبوب بتاعتي او ممكن استخدمه في الميه. وطبعا هتلاقي في فيديو شارحين فيه ازاي استخدم الزنجبيل وايه هي فوائده للطيور. المكسرات، الجوز واللوز من الحاجات اللي بتخلي العصفور يشعر بالدفء. بذور اللفت، الحلبة، الليمون، وشرحنا الليمون ازاي نقدر نضيفه على المسقى. البرتقال، البروكلي، القرنبيط، بذور النيجر، بذور الكتان، حبة البركة، القرطم. كل الحاجات دي اقدر ان انا اضيفها للطيور بتاعتي طبعا باعتدال، واشوف كل حاجه منهم بتضاف ازاي، سواء احطها على خلطه الحبوب او احطها على الخلطات الطريه، المستنبت، المنقوع. كل حاجه ليها طريقه، ولكن الحاجات دي من الحاجات اللي بتخلي عصفورك يشعر بالدفء. في ملحوظه مهمه جدا عايز اقول لك عليها، هي اني في وقت البرد او في وقت الشتاء ابتعد تماما عن الاكثار في الخضروات، خصوصا الخيار، الخس، الخضروات اللي فيها نسبة مية عالية. ما اقدمهاش في الشتاء او ما اقدمهاش بكثرة، لان كتر المية او نسبة المية الكبيرة اللي في الخضروات العصفور ممكن يتصاب بالاسهال، خصوصا لو في فروخ ممكن يتصابوا بالاسهال ولا قدر الله يموتوا. فبراعي جدا ان انا في الشتاء نوع الخضار اللي بقدمه مرة واحدة في النقطة التانية. ايه اللي اقدر اقدمه للطير بتاعي علشان ازود نسبة فيتامين سي عنده عشان يقدر يقاوم البرد؟ طبعا الاطعمة اللي بتحتوي على فيتامين سي بتكون كتير جدا، ولكن هذكر لك بعضها في الفيديو دوت. نقدر نقدمها ونقدر نحصل عليها بسهولة، او هتلاقيها موجودة في معظم البيوت بتاعتنا. اول حاجة هو الفلفل الالوان. الفلفل الالوان بيحتوي على نسبة فيتامين سي عالية جدا، والفلفل من الخضروات المفيدة جدا للطيور. فاقدر اجيب فلفل الوان واقدر اقدمه للطير بتاعي، اغسله كويس واقدمه. هكون بزود نسبة فيتامين سي عند الطير وهتكون مفيد جدا ليه. اقدر برضو اقدم له البرسيم. البرسيم من الخضروات اللي بتفيد الطيور. البرسيم ممكن يكون مختلف من بلد لبلد، يا ريت تقول لنا اسمه ايه في بلدك وانا هسيب لك صوره للبرسيم. البرسيم المصري عندنا بيكون مفيد جدا للحيوانات وللطيور، وليه فوائد جباره في التحفيز على التزاوج وفي الفيتامينات اللي فيه، وطبعا فيه نسبه من فيتامين سي. البرتقال، كلنا عارفين البرتقال وعارفين ازاي نقدر نقدمه للطيور، لان تقديمه سهل جدا. هتجيب البرتقانه هتقشرها وتجيب جزء من الفص بدون بذور وتقدمه للطير بتاعك، وبكده هيكون عليت نسبة فيتامين سي عند الطيور بتاعتك. برضه الليمون بيحتوي على نسبة فيتامين سي حلوة جدا، اقدر اقدمه في المسقى، وزي ما قلنا باعتدال جدا على قد عين الطائر، يعني نقطة او نقطتين في المسقى. وبيكون الموضوع دوت مثلا مرة كل اسبوع علشان احصن الطير بتاعي واعلي نسبة فيتامين سي عنده. لو انا ما قدرتش اوفر كل ده خالص، اقدر اجيب فيتامين سي من صيدليه بشري، اقول له انا عايز فيتامين سي فوار او شراب، بحيث ان انا اقدر اضيفه على لتر ميه وابتدي اقسم في المسائل بتاعتي. طبعا مثلا لو انت هتجيب كيس فوار فيتامين سي او قرص فوار فيتامين سي، سواء كان بالبرتقال او بالليمون، وزي ما قلنا ده هيكون موجود في اي صيدليه بشري. هتجيب القرص دوت او الكيس دوت وهتضيف المحتويات بتاعته على لتر ميه وتبتدي تقسمها في المسائي. وطبعا زي ما قلنا بيتساب من 6 ل 8 ساعات، بعد كده بنشيلها وبنقدم ميه طبيعيه جدا. ده غرضه تحصين الطيور وتقويه مناعتهم وزياده نسبه فيتامين سي عندك. كده اكون قلت لك كل حاجه هتكون انت محتاجها في وقت تغيير الفصول من الصيف للشتاء. قلت لك كل الطرق اللي نقدر نعملها، سواء هنحصن طيورنا او هنغلف القفص. قلت لك على الممنوعات اللي ما ينفعش تعملها في نقل القفص او من مكان لمكان، او تدفئة الطيور بعد كده ترجع تبرد تاني. كل الموضوع دوت قلت لك عليه. قلت لك المحظورات اللي ما ينفعش نعملها. قلت لك لو انت مربي في البلكونة ايه الاكلات اللي نقدر نقدمها للطير عشان يشعر بالدفء. واخر حاجة قلت لك ازاي نقدر نزود نسبة فيتامين سي في جسم الطائر. كل الحاجات ديت وكل العوامل دي مجتمعة مع بعض، هتلاقي عصفورك بإذن الله محصن ضد البرد والانفلونزا وضد الأمراض. خلي بالك النظافة مهمة جدا جدا جدا. كل فيديو بنقول النظافة من العوامل الأساسية
في نجاح التربيه عموما. في نهايه الفيديو اتمنى اكون قدمت لك المعلومه بطريقه مبسطه. يا ريت ما تبخلش عليا بلايك واشتراك للقناه، علما ان الفيديو ده هيكون موجود ضمن قائمه تشغيل كامله عن امراض الطيور وعلاجها باذن الله.